نسميها بالعراق موطة. بصراحة الموطة كلش طيبة. كل صاحب الموطة. اريد ابكي على وشم ابو الغيرة، جربنا عرق وطرت الغيرة. هلا هلا والكاس الكاس لك مالتنا الكاس، ويلي والكاس الكاس لك مالتنا الكاس. جيبوا القال يلا سباع واسموا الملعب سبايا، خلوها تطخ الغيم لا تنزل. نزلوها للغاية، جيبوا الفوز يلا سباع واسقوا الملعب سبايا، خلوها تطخ الغيم لا تنزلوها للراية. اها. احلى تعليق محمد كسر. حق الاسم عباس نبجيهم، عراقي احسن الناس يبقى فوق على الراس، وحق الاسم عباس. ابنك عراقي لو حكى يسكت الكون، يعني النتيجة انخصمت وراح يخسرون. تحذير اخير النذرة للي يلعبون، لا تتعبون ارواحكم ما تغلبون. لك عيني دادا ويلي دادا شلون دادا. والى ختام حلقتنا لهذا اليوم، طبعا مثل ما تشوفون التكنولوجيا وما ادراك ما التكنولوجيا. هم جو للموت واحنا الغالبيهم، اخوتها حلفوا والكاس. والي محمد، قواك الله اخويا. اخويا الله والسيد، ايش طلبت منا مراد وطاط؟ الحمد لله والشكر، الشكر لله ولسيد تكليف. هذا البيرق نذره لسيد تكليف، جابه من هنا لهنا لمزار سيد. لفت على ايده على زورة العباس، قالت له يوم العب لعب يا رفعة الراس، تعرف بابنها لو هجم تشرد الحراس، الغيرة خذناها ورد والعرق دساس. لك عيني دادا شلون دادا ويلي دادا، هذا رفعة راسي واللي قلب راده، خلى شعبه يطير فوق من السعادة. الله حجي، بسم الله الرحمن الرحيم. حجينا قواك الله. الله والسيد شطاك. الحمد لله والشكر، الحمد لله والشكر. بسم الله الرحمن الرحيم. اخواني المشاهدين باوعوا من الله وسيد تكليف، مريض وطاب وهذا شكلية النذروه. اللهم صل على محمد وآل محمد. من الله. شنو المواصفات العروسة اللي تريدها؟ شو ما كان ما تكون عندها. نعم. الو. يقول شلون ما كان بس عندها فلوس، يدور فلوس. يدوروا فلوس. تحياتنا لك. لا لا. يلا. كل شيء بالفلوس بالتاكيد اهم. اليوم يومك يا عراقي، هلا يا ابو الغيرة، العب العب خلي خصمك دوم يبقى بحيرة. حسام الرسام .com. والدك امك. هندسة اسلام السواتر زلم قمعية ومصافر داسوا على الاجنبي، زلم بالامن الوقائي للصدر صاعد ولائي. وعلي اعرفك مو اليوم اقول من الموهلي وكلش مبتلي، انا بقلبي تمشي بنار اذا تباوع علي. عليكم بالموت. العلمي، انت صعب واكثر وهم حلمي. رايد اتقرب الى انفاسك حيل، واشتمك بقوتي وابرد دمي. مثل ما ام على ابوي قدرت عيونك علي، سبعة بالدنيا العجايب وانت سبعة سوى. ما اعطيكم وعد راح تجيكم، اقول لكم راح اعيشكم عيشه ما حد عيشكم اياها، راح اجيب لكم اشياء اللي كانت تنقصكم ما حد جاب لكم اياها. عندك مشكلة بهذا الكلام؟ تاخذها من عندي الحكاية وتجيني وتعاتبني بباب بيتي، ما اخسرك ولا اخسر وجهك ولا اخسر هاي الوجوه اللي كلها الشباب اللي موجودة على مود 4 سنوات، على مود كرسي تافه. انا بس انا انا حاجي، انا مواطن من حقي تمثلني، انا حقي. اليوم من يجيني اخوك ويقول لي السحر ينقصني فلان شغله، ما قلت له باكر اخذك واروح فيك غصبا ما عليك، قلت لك لو ما قلت لك يوقفوا لك بالصلاة لو ما وقفوا لك. مصطفى لا مو بس هاي، يجوز انت مثلا عندك راي اخر، بعد انت هاي حريتك، تريد تنتخب او ما تريد تنتخب. عشيره من الشيوخ اللي موجودة عركة العشائر طبوا عليهم اخذوا السلاح وانا رجعت السلاح للقياده. تشهدون على هذا الشيء. هي اللي ما اقول لكم وقفه، اليوم انا بنوقف للخليفة واقف للفرد، ترى انا وقفت الاهلي وناسي، صح انا من العلي واحكي بس انا عشت وياكم ازين من عوامي، انا بنتكم اليوم ما اعرف عوامي، هذا هم موجودين وبشهادي، بعد ما يحتاج يعني تسالون عن باقي الاشياء، راح اقدم لكم اشياء اذا فزت والله مكني، اقدم لكم اشياء راح تتذكروني، 4 سنوات اللي راح تنتخبوني بي، 4 سنوات الجاية هم راح تنتخبني بيها، انت تجي تطالب تقول لي رشحي. إنسان معقول إنسان على طول، معقول إنسان معقول إنسان على طول، معقول ما نعود أحباب نمرق. رجعنا وياكم ويا بنات حبابات cute حلوات. مرحبا. مرحبا. شلونك؟ شو اخبارك؟ وياك؟